وصحابات البيجامات في les commentaires، ما بقاش عندي لا كومونتيرات، ولات عندي قيصريه. فيما كانت شي وحده كتفرش ليا الفراشه وكتحط البيجامات. وعرفتي شنو؟ خذوا لي راحتكم في هذا الفيديو. يلا هذا الفيديو ليكم اللي عنده شي projet، soit بيجامات، les bijoux، اي حاجه، تحطهم لنا في كومونتيرات، واللي عجباتو شي حاجة يدير ليها like ونشجعوا بعضياتنا كاملين. شو هذا الفيديو واخا يوصل 30,000 commentaire غادي نخليه تلوحوا فيه داكشي ديالكم. فيديو انا غنبيع معاكم. يلا سير حطي اختي، حطي حطي بيجاماتك، حطي. شحال دايرة اختي الغوزيه؟ 4400. خذيها والله تاخذيها، تدخلنا عليك والله تاخذيها. شحال اختي البيجامه هذيك اللي بسميتو البيجامه هذيك les peignoirs، هاد 3 pièces 6000 ريال. يلا يلا، ما بقاش ما بقاش ما بقاش ما بقاش بيجامات بيجامات، ما بقاش ما بقاش. يلا صحاب les bijoux، صحاب البيجامه، 3 pièces، 2 pièces، 1 pièce. يلا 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 يلا. قولوا فرايميجا ما كتعاونكمش. خذوا لي راحتكم في هذا الفيديو، الله يسهل عليكم كاملين. اللي عنده شي projet الله يسهل عليه، وهذا الفيديو ديالكم بيعوا فيه واشتريو فيه كيف ما بغيتو.